السلام عليكم وتحية للجميع في هذه السلسلة ديال لي فيديو ديال لابيغوتيك سور مايكروسوفت اوفيس، وغادي نبداو بادين بطبيعة الحال بالسلسلة الأولى ديال مايكروسوفت اوفيس وورد اللي غادي نشوفو فيها مجموعة ديال لي طرافو. وباغمي هاد لي طرافو غادي نشوفو واحد اللي هو مزيان، كاين عندنا فيه مجموعة ديال لي ميزون فورم، مجموعة ديال لي زيتيليتي ديال مايكروسوفت اوفيس وورد اللي غادي نخدمو عليهم. دونك هنا لو طرافاي ديالنا الثالث ربما اللي وصلنا له، غادي نحاولو نشوفو لي كيستيون. دونك بيان سور هو هذا اللي كاين عندي، غادي نحاول نشوف لي كيستيون ونبقاو غاديين عليهم. دونك سيزيغ لو تكست، دونك بيان سور عافاكم بالنسبه لكم نتوما ديرو بوز ديال الفيديو ونديرو لا سيزي بيان سور ديال لو تكست ديالنا. اونغوجيستري لو دوكيومون ديالنا، شفنا كيفاش نسجلو لو طرافاي ديالنا بيان سور في المره الاولى. قلنا كنمشيو للفيشي اونغوجيستري سو، ومن بعد كنبقى ندير غير فيشي اونغوجيستري بور اونغوجيستري لي ديرني موديفيكاسيون دو مون طرافاي. الوغ كاين عندنا كيستيون وحده اخرى، دونك كوريجي لي فوت d'orthographe ou créer des espaces entre les paragraphes ou encadrer tout le document. دونك هنايا بيان سور شفناها في المره اللي فاتت بور لا كوريكسيون دي فوت دورتوغراف. لاحظوا معايا هنا كاين عندنا دي فوت اللي مسجل مسطر لي عليهم غير بالاحمر. قلنا كنكليكي بوطون droit وكيعطيني بيان سور دي suggestions avec lequel je peux faire des modifications ديال ولا je peux corriger هاد لي فوت، سواء كانوا دي فوت دورتوغراف ou bien دي فوت de la grammaire. دونك هنايا encadrer tout le document، شفنا كيفاش نكادريوها. لو تيتر برينسيبال، الوغ لو تيتر برينسيبال شكون هو؟ بغينو غرا وكل لاطاي 18 سونطري اونكادري افيك اون ترام. هذا لو تيتر برينسيبال. شكون هو لو تيتر برينسيبال؟ بيان سور هو مايكروسوفت اوفيس 2013. دونك فيه لا سيليكسيون لاطاي 18. دونك هنا كاين عندنا لاطاي 20 نقص واحد جوج باش يولي عندي 18. قلنا اما كنمشي لهاد ا صغيره ولا ا كبيره اللي كاين عندي وكنقص منها. وبغينا يكون عندنا هنا كنشوفو شنو هما لي ميزون فورم اللي كاينين عندي. لا طاي 18 بغيت يكون عندي غرا، ولا طاي 18 سونطري. لا طاي 18 دونك لا طاي 18 درتها غرا بيان سور. الا ما كانش غرا كنعاود نكليكي باش نديرو غرا. وبغيتو يكون عندي في السونتر، الا بغيتو يكون في السونتر كنكليكيو على هادي اللي كاين عندنا فيها سونطري. دونك هاد لو بوطون permet de centrer avec le titre, ou de mettre le titre d'y d'une façon, d'une manière liée simple au centre. Alors, encadrer, encadrer avec une trame de fond. Je peux encadrer bien sûr seulement le titre qui est indiqué. Alors, on a comme sur l'accueil, au l'accueil, le ruban dial paragraphe, qui est encadré, le document dial ou le titre qui est indiqué. Je fais l'encadrement dial le titre ou un trame de fond. Je peux mettre une trame de fond pour le titre bien sûr. ديالنا نحاول ناخد واحد اون ترام دو فون اللي تكون تمشي معاه. دوك نعاود، دوك هنا جو في لا سيليكسيون برومييرمون بوغ ابليكي لي ميزون فورم. قلنا بغينا يكون عندنا غرا، بغينا لا طاي 18، بغينا يكون في السونتر، وبغيت ندير لونكادرومون ديالو. باش نبدل لا طاي ديالنا ها هي كنبدلوها من هنا سوا 20 اولا نعاود نهبطها ل ا باش كتهبط عندي ل 18. باش نديرها غرا صافي غرا كتبان شويه ديفيرونت بارابور لي زوطخ اللي كاين عندي. وباش ندير هذاك لو تيتر ديالو سونتر كاين عندنا هادو ثلاثه بوغ. دونك بيان سور بوغ اليني لو تكست ا غوش، بوغ ميتر لو تكست ديالي au centre, ولا بوغ ميتر لو تكست ديالي à l'extrémité à droite. وكاين عندنا هاد لا تخوازيام ولا لو كاتريام بوطون بوغ جيستيفي لو دوكيومون اللي كاين عندنا. باش نصايب اون ترام دو فون كاين عندكم هنايا اون ترام دو فون مكتوبه فيها، غير كنحط لو بوين ولا كنحط سكون ابيل لو بوينتور ولا لو كيرسور ديالي كيعطيني السميه ديالها. و بوغ اونكادري ها هو هاد لو بوطون هذا. دونك هنا بيرمي بوردور اكستيريور، دونك بيرمي دونكادري هذاك لو تيتر اللي كاين عندنا. الوغ اون اوتر كيستيون، لي سو تيتر بغيناهم يكونوا غرا ايطاليك سوليني ولا طاي 13. لي سو تيتر كلهم، دونك لو تيتر برينسيبال هو هذا، وهادو هما لي سو تيتر. دونك لا بيروتيك، دونك هنايا بيان سور دونك هنا بغينا تكون عندنا لا طاي 13 16 12. الا ما كايناش عندي ديك لا طاي بيان سور كنكليكي هنايا، الا ما كايناش عندي لا طاي سي لوكازيون باش نشوفوها. دابا لاحظوا معايا 13 ما كايناش، كنمسح بلي توش ديالي وكنكتب 13
bien sûr كان validable entrée donc la taille ما كايناش عندك je peux valider pardon donc بغينا la taille 13 وبغينا يكون souligné و gras و italique donc يكون مسطر عليهم ها هما je peux changer avec le type de soulignement اللي كاين عندي ها هو ناخدو هذا ها هو souligné وبغيت يكون عندي gras ها هي هادي وبغيت تكون عندي ايطاليك غرا ايطاليك سوليني دونك بيان سور بواحد الشكل ديال السولينيومون اللي نقدر نختارو انايا الوغ هادشي اللي درت على لو بروميير تيتر كندير لا سيليكسيون ديال لو تيتر ديالي وقلنا كنمشيو لغوبرودوير لا ميز اون فورم بويسكو هنا كاين عندنا بليزيوغ تيتر تندير دوبل كليك دونك بيان سور باش كتبقى هاديك هاد لا توش هادي ولا هاد ليليمون بوغ ريبرودوير لا ميزون فورم دائما خدامه معايا حتى كنسالي لي ميزون فورم ديالي كاملين و جو في لا سيليكسيون ديال لو تيتر الاخراني كاين عندي دونك كنصايب الاولاني وكناخد الشطابه اللي كاين عندي هنا ولا ريبرودوير لا ميزون فورم و جو دوا ابليكي لا ميم ميزون فورم على لي زوتر تيتر اللي كاينين عندي الوغ كنعاود نكليكي هنا باش كنعاود نرد بيان سور هذيك ليليمون ولا هذاك لوتي دو ريبرودوير لا ميز اون فورم نشوف لا كيسيون الاخرى اللي كاينه عندي بيان سور mettre une litrine de longueur 2 lignes dans le texte pour les paragraphes 1 ou 2 ou 4 اشنو هي une litrine واحد لا ليتر اللي كتكون عندي كبيره فين بغاوها في لا بروميير باراغراف لاحظوا معايا هنا فين قال لي نصايبوها في لا بروميير باراغراف ولا دوزيام باراغراف ولا تخوازيام باراغراف دونك هنا كاين عندنا لا ليترين سكون ابي لا ليترين دونك برومييرمون ديال رقم السميه ديالها جات من اون ليتر جو في لا سيليكسيون ديال لا بروميير ليتر اللي كاين عندي هنا لاحظوا معايا غادي نخليو واحد شويه هاد لو موني اللي كاين عندنا ديال لاكور غادي نمشيو للدوزيام موني اللي هو انسيرسيون وفي هاد لو موني انسيرسيون شنو بغينا حنايا بغينا لا ليترين انسيرسيون لاحظ معايا كاين عندنا مجموعه ديال لي غيبون غناخدو لو غيبون تكست ها هو ولاحظوا معايا في هاد لو غيبون تكست كاين مكتوبه عندكم هنايا ليترين ها هي كنكليكي فيها و بيان سور كنكليكي دون لو تكست ولكن هنا بغينا دو لين لاحظوا معايا هنا واخده الا كليكيت في هادي واخده لي شحال ديال لي لين واحد جوج ثلاثه ديال لي لين ماشي دو دوك نعاود نرجع لا ليترين وكاين عندنا هنا اوبسيون دو ليترين اون فوا كندخل لي زوبسيون ديال لي ليترين دوك هنا كنختار شحال بغيت انايا واش جوج ولا ثلاثه ولا واحد ولا اربعه دوك هنا راه كيعطيني لا مان اللي نقدر نختار فيها انايا شحال بغينا حنايا دو وندير هنايا اوكي اللي كاين عندي ديال لا بروميير وديال لا دوزيام وديال لا كاتريام ديال لا دوزيام ها هي دونك بيان سور كندير لا سيليكسيون لو موني اللي كاين عندي هو لو موني انسيرسيون فهاد لو موني انسيرسيون كناخدو لا ليترين و دوك هنا بيان سور اوبسيون دو ليترين دون لو تكست وناخد فيها جوج ديال لاوتور ديال لي لين وندير اوكي ديال لا دوزيام وديال لا كاتريام لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام فوالا لا كاتريام باراغراف جو في لا سيليكسيون ديال لا ليتر اللي كاين عندي انسيرسيون في لو غيبون تكست كاين عندكم ليترين وكناخد هنايا دون لو تكست ولا اوبسيون دون لو تكست وكنختار شحال بغيت انايا ديال لي لين اللي يكونوا عندي ونفاليدي بيان سور افيك اوكي دونك هنا صايبت لي ليترين اللي كاينين عندي ديال لو تكست دونك لا ليترين هي لا بروميير ليتر اللي كتكون عندي دونك ديفيرونت على لي زوطخ ليتر ولا كتكون عندي مكتوبه سي با هاديك لا ليتر ما مكتوباش او ماجيسكول مي مصايبه افيك لا ليترين نشوفوا بيان سور كيستيون وحده اخرى mettre le troisième paragraphe donc هنايا diviser le troisième paragraphe en deux colonnes donc هنا bien sûr troisième paragraphe la première la deuxième le troisième paragraphe comment je peux diviser كندير la sélection ديال paragraphe ديالي mise en page وفي mise en page كاين عندنا colonne deux colonnes و la deuxième paragraphe d'une manière automatique doit être divisé en deux colonnes donc هنا غادي يسالي هذا الفيديو هذا نتمنى انكم تابوناو لاشين ديال اس فورماسيون وتاكتيفيو الجرس باش دائما نبقاو على تواصل معكم فتحية للجميع شكرا لكم السلام عليكم ورحمة الله